رايكم بقى 40 جنيه عملت الرخامه ولا لا؟ طبعا خشوا شوفوا الشورتس اللي قبل ده هتلاقوه الرخامه كانت شكل غير ده خالص. ب 40 جنيه عملنا ده فرخ ب 40 جنيه بتجيبيه بيعمل لك مره واثنين وثلاثه واربعه. لو انت عايزه تلزقي كمان على الحيطان بتغيري شكل الحيطان، بيغير لك كل حاجه. تمام. تعالوا بقى ايه نرجع كل حاجه زي ما كانت. هنا ده كده كمان اهو. ايوه بقى ايه طبعا كل حاجه عندنا نظيفه وغاسلينها ومنضفينها ومخلينها زي الفل. الورد بتاعنا، الصواني بتاعتي